مبروك عليك ايمان، اوني ترو فيير دو توا، وان شاء الله تجيب لنا اللور نسحقوا الذهب، حبينا نشدوها. ميرسي ايمان. الوغ بعد التاهل تاع ايمان خليف للنهائي، اول شيء نقولوا لها يعطيك الصحه، ويعني مبروك لكل الشعب الجزائري، راهو سانسيرمون كاع يتكراهم ديغيير ايمان. الوغ ايمان لا فينال على بالنا باللي الي ديفيسيل، وشفنا لو كومبا لو دوزيام كومبا، في ان كومبا يعني اكسيلون، وعندهم مستوى يعني اللي ما باش نستهانوا به. دونك دوكو لازم تكون مركزه يعني 100%. جو كرو كو اوجوردي ايمان على ديباسي هذاك ستادير لو ستاد تاع تبقى ستريسي ويأثروا عليها معنويا يعني سلبيا، اللي يحبوا يدير يعني يشتوا الافكار ديالها. دونك الي بيان كونسونتري سي فينال. لا فينال البروبليم في لا فينال سي كو مفتوحه على كل كيما نقولوا على دي ديتاي صغار، وان شاء الله تبقى مركزه معنا. لا فيغ دو ديبار هذيك ديالك مليحه بزاف، بقاي مركزه، وعلى بالنا كي تدخلي للريك ما تسمعي حتى واحد، اسمعي قلبك وصوت الجيري، تو فا غاني ان شاء الله. Just wanted to congratulate Iman Khalif on her win today, and we're expecting the gold medal. You have one more fight left. Inshallah, she'll have us, make us all proud. Inshallah, we support you until the end. Good luck. السلام عليكم. وكتشوفوا النشاط، كتشوفوا النشاط اللي راه وصل هنا على اختنا اللي ربحت، وان شاء الله جابت لنا واحد كيما يقولوا واحد القيمه كبيره كبيره كبيره. حنا بقيمتنا اللي زالجيريا بقيمتهم، شوالا زدنا شويه كيما يقولوا، زدنا بالفوليوم. الحمد لله يا ربي، والله يطول عمركم ان شاء الله. وصافي بنزل غوش دروات غوش دروات غوش كروشي كاو تكنيك. ان شاء الله ميداي دور، ان شاء الله ندوها ان شاء الله بربي والوالد. كما هذا الفيديو سبيسيال من خوتنا ايمن خليف، فرحتينا فريمون، ان شاء الله تجيب لنا ميداي دور، تزيد كاع فرحانه بك، وهذه هي 1 2 3 فيفا لاجيري، وتحيه ايمن خليف. الف مبروك الف مبروك الف مبروك ايمن خليف، برافو برافو برافو. انا ما نحبش الخساره، ما نحبش سيرتو كي تكون زيري، انا واحد الدم هاك ما على باليش، ماشي زعما من مرا لا، ماشي زعما مين تحقر لا، لي زالجيريان لازم يربح برك، هذه الراية لازم ترفرف خاصة في باريس. إيمان خليف موت عليك. كنا عارفين باللي راح تشرفنا وطلع لنا العليب، لأنها جزائرية، جزائرية عمرها ما تطيح كما هي كما بلادها. مبروك إيمان خليف، والله يجعلك طول العمر في السماء وطول عمرك مشرفتنا. إن شاء الله ميدالية ذهبية. مش هي إن شاء الله طول العمر راك ميدالية مرختها مرتين، وهما خليهم يهضروا ويديروا مؤتمرات ويديروا ندوات صحفية ويخسروا ريقهم ويخسروا الهضرة ويبهدلوا برواحهم، وإحنا طول عمرنا عملنا هكا. C'est une journée exceptionnelle vu que la championne Tana, mashallah عليها Iman Khalif, اللي صارت عليها une propagande كبيره من طرف يعني كما يقول لك الغرب الحاقد على ما كل ما هو جزائري. نقول لها اليوم فرحتينا يا بطلة الجزائر، يا الشهمة، يا السبعة كما يقولوا السبع والشبلة، يا اللبوءة، يعطيك الصحة. 1 2 3 فيفا لاجيري، وديري بيان في بالك يا إيمان خليف بلي كامل الجزائريين معاك، وحنا دايما واقفين معاك ظالمة ولا مظلومة كما فلسطين. والعجايز ولاو يتبعوا البوكس اكزاكتومون. انا جيتي كونتون جيتي كوم سا، انا اللي ما نفهمش قوانين البوكس اللي تفهم فيها. اون توكا كيما يقول لك فرحتنا، وان شاء الله للمزيد كيما يقول لك من الميداليات. كيما يقول لك عندنا كم هائل من الجزائريات في مختلف الانواع الرياضات في هاد لي جيو، ان شاء الله كيما يقول لك ميداليات للجزائر، ونتمنوا لهم النجاح ان شاء الله والتألق. كل شيء مبروك عليها، التأهل إلى النهائي، يعني على كل حظ منا ميدالية فضية، هذه حاجة يعني حاجة تفرج تفرح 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 بزاف، حاجة كبيرة بزاف الألعاب الأولمبية. ما إحنا على بالنا بلي راح تجيب لنا ميدالية ذهبية. كل شيء مبروك، وأنا نفضل. جي صاري محتوى على انستغرام وتيك توك، وتفرجنا الماتش تاع ايمان خليف، نقول لك مبروك عليك، تما ضمننا ميداليه يا فضيه يا ذهبيه، ان شاء الله ذهبيه، وان شاء الله مزيد من الميداليات للجزائر من القدام. ايمان خليف اليوم معكم انا خديجه جكون، نهني ايمان خليف بهذا التاهل تاع نهار اليوم، اللي كامل قلوبنا كانوا يخبطوا كامل في هاد السهره تاع اليوم. كنا في جماعه كبيره عند خونا جبالي اللي فتح هذا الريستورون، نقول لك كان واحد الوطنيه تشوفيها في عينين وفي حضور الجزائريين. يعطيك الصحه ايمان، كي تاهلتي فرحتي الجزائريين كامل، 40 مليون جزائري راه واقف معاك، وماشي غير
الجزائريين كل العالم راهو يساند فيك يا إيمان خليف. إن شاء الله ميدالية ذهبية. إن شاء الله تجيبي الميدالية الذهبية وتفرحينا العادة. معكم شهيناز عبودي، بغيت نقول مبروك عليك إيمان خليف، فرحتينا. باقي إن شاء الله الميدالية دور، إن شاء الله جيبيها لنا وكملي فرحتنا. ميرسي.